والسلام عليكم المتتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم ان شاء الله على خير وبخير. كنتمنى يلقى احوالكم كلها ان شاء الله طيبة يا ربي، ويسر الامور ديالكم ويسهل لكم جميعا. ايوا كيف كتشوفوا وكيف كتراكم تدخلوا اليوتيوب وتشوفوا اشنو واقع، نتحدثوا شوية على الجديد ديال دنيا باطمه. اش هادشي كنشوفو كنسمعو؟ صراحة ما بيني وبينكم ما فهمت حتى شي حاجة. هادشي كيقول لك راها تشدات، شي كيقول لك راها ما مشدوداش. ايوا الترك مخارج فيها طول وعرض، تيدعي فيها انا بغيت لك الموت لك وبغيت لك الموت لعائلتك وبغيت لك، وصراحة هو تيتمنى ليهم مع هادشي باش يدي بناتو. ايوا اش غنقول لكم، سبحان مبدل الاحوال، سبحان مبدل الاحوال واللي غير من حال الحال. زعما كيف كان هذا الترك، النهار الاول شرا لها الطيارات، النهار الاول ها الالماس، النهار الاول ها الديور، ها النهار الاول ها الروايح الغاليين، ها الحوايج الغاليين، ما خلى ما دار عليها. ايوا في الاخر ناض يا لاله وتقلب عليها وخارج بواحد الفيديو تيتشمت فيها وتيقول لها هادشي اللي كنتسنى وهادشي اللي كنت كندعي فيك وهادشي اللي تنطلب الله سبحانه نهار وليل باش يخرج فيك، وها هو خرج فيك. ايوا بغيت نفهم واحد الحاجة، واش شنو واقع لدنيا باطمه؟ واش مشدودة واش ما مشدوداش؟ الصراحة هادشي خاصنا نعرفوه وخاصنا نعرفو اشنو كاين. ايوا وهاد الترك خلا خواتاتي، واللي غنوصيكم عليه واللي غنقول لكم من معنى كله ديال هاد الهضرة، تهلاو في ريوسكم وردوا البال ريوسكم وشوفوا من حالكم وما باقيش تيقوا في الرجالة. ها نتوما شوفوا غير من دنيا باطمه والترك، شوفوا فين وصلت الحالة ديالهم، وشوفوا دخلوا ال live ديالو، دخلوا للتيك توك عنده، شوفوا اشنو كيقول واش تيتشفى في الدنيا باطمه. هذا عاد الترك وما دار في الدنيا باطمه، اما وحدين اخرين ما عرفتش شنو يديروا. وردوا البال لريوسكم وتهلاو في ريوسكم، واللي صابتش ما تهلا في راسها تهلا في راسها. راه الرجال ما فيهم ثقة، بيني وبينكم ما فيهم ثقة. وخليتكم على خير، وكنتمنى الفيديو يعجبكم، كنتمنى هنا الاعجاب ديالكم، وما تنساوش ديروا لي like، واللي ما مشتركش في القناة يدير اشتراك. الى اللقاء فيديو جديد.